سلام البنات، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كاع غاية وانتم بخير ان شاء الله. اليوم جبت لكم هذا الطبق التقليدي اللي روعه روعه في البنه وطبق صحي بامتياز. ونروحوا احباباتي للوصفه، بسم الله على بركة الله. راكم تشوفوا هنا جبت البوزلوف كما يقولوا بعض المناطق الزليف، راني جبته هنا. جبت زوج حبات طوماطيش، حبه بصل، الحمص منفخ. درت هنايا جبت هنا الكيكوطه نتاعي وحطيت فيها البوزلوف اللي هو الراس كما راكم تشوفوا، ونحط هنايا الحمص نحطه هو الاول، ونبدا نجيب الطوماطيش نحلها ونربيها. وكما قلت لكم في بداية الفيديو، هذا الطبق صحي كانوا ناس زمان يديروه وحد الان رانا نديروه. طبق ما شاء الله اللي هو التشيشه بالبوزلوف، حنا نقول لك كيما هكا في المنطقة نتاعنا التشيشه بالبوزلوف. طبق زعما روعه ما شاء الله، مليح l'estomac، اللي يعانوا من l'estomac هذا دواهم صحي ويقلع الانتفاخ، تاكلي بزاف وما تحسيش بالنفخ. ونكمل معكم طبق تاع اليوم. درت هنا العكري راكم شفتوا، درت الحب عفوا درت العكري، درت شوية زعفران والملح، ودرك هنا نحطها في النار ونبدا نمرق في الروا نتاع البوزلوف. ونجيب التشيشه هنا، دوك نوضح معكم الصورة وتشوفوا التشيشه اللي باغي نخدم بها اليوم. راكم تشوفوا الصورة راهي واضحة. وهنا من بعد ما غربلتها وهودت من هذيك اللي تجي رقيقه بزاف، قلعتها وجبت هنايا الماء، غسلتها بالماء مليح باش يمشوا منها من هذوك الحشرات ومن هذوك. وكما راكم تشوفوا راني غسلتها مليح وخليتها تقطر مليح، ونبدا نعصر فيها بيديا هكا باش يخرج منها كاع الماء. نبدا نعصر وهذاك الماء نصفيه ونخلي منه هذيك التشيشه، نعاود نرجعها مع هذه التشيشه. وراني درت القدرة نتاعي فيها الماء يتغلى باش نجي نفور التشيشه نتاعي. من بعد ما شحت لي التشيشه نجي نحطتها بين يديا، راكم تشوفوا نحطتها مليح ونحطها في الكسكاس ونخليها تفور. من بعد انا نروح نجيب الكبويه، نقي الكبويه، ننجر الكبويه تاعي وننجر الزروديه، راكم تشوفوا ننجر نقطعها على زوج. هاد الكبويه نقطعها على زوج راهي بزاف، نقطعها على زوج ونبدا ننجرها مليح ونقطعها des morceaux صغار، راكم تشوفوا. شوفوا البنات هاد النوع تاع الكبويه هي اللي تجيك حلوة بنينه. هاد الكبويه اللي يسموها ال calebasse هي اللي تجيك مليحة. ونحط الزروديه تاعي في الروا، نخليها طيب مليح، نبلع عليها، ومن بعد نزيد عليها هاد الكبويه ونقومها بسكنجبير وحبه كحلة وندير ليها حبه حروره حمراء ونبلع عليهم ونخليهم يعقدوا. الام تاعي ربي يحفظها وربي يخليها لي ان شاء الله، هي جات هنا حطت التشيشه وبدات هنا ديريها في الماء وتخليها تريح، راهي ديها بالمغرف تاع اللوح جاتها حامية وبدات ديرها الماء وتخليها ترتاح. راكم تشوفوا راهي ترش عليها الماء وتحرك، ترش الماء وتحرك وتخليها ترتاح. من بعد نرجعها تفور، من بعد ما نرجعها تفور نعاود نحطها وندير لها الملح، وهذيك نعاود نرجعها تفور، وهذيك التوفيره الاخيرة وكما راكم تشوفوا هنا جبت انا الحب الكحله باش نقوم الروا، ونجيب الكابويه ونخليها نبلع عليها، نبلع الكيكوطه ونخليها تطيب. نبلع الكيكوطه نتاعي ونروح نحط التشيشه نتاعي ونجيب الدهان ونبدا نروح في التشيشه. راكم تشوفوا نحط الدهان ونجيب الدهان تاعي ونبدا نروح في التشيشه. من بعد ما روحتها هنايا نحطها في الزلافه ونبدا ندير لها décoration خفيفة. راكم تشوفوا هنا نديرها على شكل هرم، ما نديرهاش مسطحة، شوية نطلع ليها الوجه تاعها كشغل. ونجيب الخضرة نتاعي وندير ليها une décoration. راكم تشوفوا درت الحمص. الحمص راني دورتها على الطبسي، وجبت الزروديه، درتها على شكل زائد، ودرت الفوقه راكم تشوفوا درت الكابويه. ونجيب اللحم تاعي تاع البوزلوف ونحطه في طبسي à côté، ونجيب الروا ودرت السلاطه. وهذه هي حبيباتي النتيجة اللي وصلنا لها من بعد ما درت لكم هذا الطبق التقليدي الصحي. راكم تشوفوا ما شاء الله، هاني جيت نذوق معاكم، شهيتكم في الجنة البنات. وما تنسوش بالاشتراك والجام، وبسلامه تهلوا في رواحكم.